كريم كمان. سلم يا ابني. شايفين الجو جميل، اقسم بالله جو روعة. انا مبسوطة جدا ان شاء الله. الجو حلو قوي. شايفين على قد ما انا خايفة من الحتة دي جدا جدا. حبايبي وحشتوني جدا جدا جدا. يا رب تكونوا سامعيني بالصوت. سامعيني لان في صوت جامد قوي، صوت المية. جو جميل جدا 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 ما شاء الله تبارك الرحمن. قولوا لي ايه رايكم وعلقوا لي بقى، وقولوا لي اكتبوا لي كومنتات كده ولا حاجه علشان اعرف الجو عجبكم ولا لا. عايزه اقول لكم ان انتوا وحشتوني جدا، ما اتحرمش منكم يا رب. ربنا يخليكم ليا ويا رب دايما كده تشجعوني. وربنا يا رب يوفقنا ويوفقكم. انا بسكت والله، الواحد بصراحه الجو جميل جدا ومنظر الميه. انا يعني خايفه بس مبسوط. انا عايزه اقرب كمان شويه. شايفين الجو جميل جدا جدا جدا. الناس كمان يعني ما شاء الله بيتجمعوا بقى العصر كده، من بعد العصر. في صيادين هناك شايفين، مش عارفه اجيبهم شايفين انا كده واقفين في قلب الميه وبيصطادوا. سبحان الله مش عارفه ازاي. شايفين سبحان الله. منظر جميل جدا جدا جدا. انا قلت ما يفوتنيش بقى ان انا اصور لكم واعمل لكم حاجه تعجبكم كده. يوم جميل جدا. انا مش حابه اطول عليكم عشان عندي بس مباشر بعد